ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ معاكم بس من قناه مطبخ ماما سحر. وحشتوني جدا جدا جدا. الفيديو النهارده مهم جدا، جبتكم يعني جاي لكم كده بوصفه بتقل زي ما بيقولوا كده. جايبه لكم وصفه النهارده هتغنيكم عن تروحوا الصيدليه ولا الكلام ده كله. الوصفه حلوه وطبيعيه وكلها اعشاب، وزي ما انتم عارفين البرتقال والليمون. ايه الفوائد بتاعته؟ انتوا عارفين طبعا الفوائد بتاعته ايه. واليانسون طبعا مهدئ للاعصاب وحلو قوي، بيهدي اللي هو الكحه شويه والكلام ده كله. تمام. هعمل معاكم النهارده وصفه صدقوني احسن من الادويه اللي انتوا بتديها لاولادكم. تنفع للصغار وتنفع للكبار ولاي حد ممكن يستخدمها عادي، مفيش فيها اي ضرر ولا ضرار ولا اي حاجه خالص. بس قبل ما ابدا معاك الفيديو، بتمنى من اللي لسه ما اشتركش عندي في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ويستنى مني كل ما هو جديد، عشان ان شاء الله الفتره الجايه يبقى فيها مفاجآت وفيديوهات حلوه ان شاء الله هتنول اعجابكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو. معانا النهارده بسم الله الرحمن الرحيم ربع ليمونه كده، يعني ما تكتريش، ربع ليمونه. هتنصدموا من اللي هتشوفوه على النار، بس صدقوني النتيجه جباره. ايوه دي برتقانه على فكره، سكري بقى بسر، اي حاجه عندك برتقان استخدميه عادي. هتعملي ايه بقى؟ هتشيلي الحته اللي فوق خالص وتقورها شويه بالسكينه، بس ما تشيليش قلب البرتقان خالص لان احنا عايزين نستفيد من الكالسيوم اللي في البرتقان. تمام. هتجيبي ايه باكيت عندك ينسون، يستحسن نعناع، يستحسن نعناع، يستحسن نعناع. ليه بقى؟ نعناع مع البرتقال مع الليمون كفيل يشيل اي برد عندك واي سعال عندك او عند ابنك او بنتك او اي حد. طبعا ما عنديش نعناع فانا استبدلته باليانسون. تمام. فلو عندك نعناع ويا سلام بقى لو فريش يجيب معاكي نتيجه جباره. تمام. كتير مننا بجيب دواء للكحه مكتوب بخلاصه ورق الجوافه بالليمون بالبرتقال بالكلام ده كله، وولادنا طبعا ما رضوش ياخدوه الكلام ده كله. زي ما انتم شايفين كده هتهدي عليها النار. طبعا ما تستغربوش من شكل الباجور البوتاجاز او الشعله اي حاجه زي ما بتسموها بقى. فانا قلت ايه مش عارفه اصور في المطبخ جوه عشان ايه ابقى على راحتي هنا. تمام. فزي ما انتم شايفين كده النتيجه هتطلع في الاخر وهم. طبعا انا هشربها لابني قدامكم عشان ما تفكروش ان انا بعمل لكم كده حاجه وخلاص. دي كده الباكيتة اليانسون طبعا هتحطيها. وطبعا انا ماسكه التليفون بايد وبصور بايد، فانا مش مالكه برضك ايه معاكم عشان شايفين العصير عامل ازاي. هتقولي لي طب ايه فايده البرتقانه على النار وتحط فيها الليمون والكلام ده كله؟ فايدته ان هم كلهم بيغلوا مع بعض. وفي نفس الوقت لو انت عملت البرتقال ممكن واحده تقول لي مثلا ممكن اعصر عصير البرتقال والليمون على بعض واحطه على النار يتغلي. ما انت هتحطيه في ايه؟ في اناء. والاناء ده ايه؟ ايا كان بقى، ستانلس، المونيا، تيفال، سيراميك، الكلام ده كله بيبطل الماده الفعاله اللي في البرتقال والوصفه اللي احنا هنعملها دلوقتي مع بعض. تمام. تمام. اما البرتقانه القشره اللي برضه كلها زي ما انتم شايفين اتحرقت او هتتحرق لسه، ما بتعملش اي حاجه جوه. طبعا القشره البيضه ما شاء الله سبحان الله حاميه اي حاجه ان هي ايه يوصل لها الحرق والكلام اللي انتوا شايفينه ده كله. تمام. فالحرق اللي في على البرتقانه ده رد طبيعي خالص، ان النار لو مسكت في اي حاجه بتحرقها. تمام. اما البرتقانه من جوه ما شاء الله القلب بتاعها اللي هو الابيض والكلام ده كله، القشر الابيض ما فيش اي حاجه طبعا، كله تمام ما تقلقوش. وجربوا الوصفه دي ان شاء الله، ان شاء الله هتعجبكم وهتستفادوا منها كتير وبتجيب نتيجه فعاله. اعمليها بس كده في اليوم مره واحده بس او كل يومين براحتك عادي، على حسب ابنك بقى ولا بنتك الكحه عنده عامله ازاي. سواء كحه سواء برد، ما احناش تايهين بقى عن الليمون وفوائده للبرد والنزلات البرد والسعال والكلام ده كله. بجد حلو قوي قوي قوي. ويستحسن قلت لكم لو في عندكم نعناع فريش او نعناع متخزن بقى ناشف اي حاجه، بتقلبيها من مره للتانيه كده زي ما انتم شايفين اهو. طبعا البرتقال ما شاء الله نزل ميه كتير. ولو تلاحظوا البرتقال الليمونه بقت شكلها شكل البرتقانه بالظبط، يعني اللون بتاعها اصلا مغير زي ما انتم شايفين. بقى كلها برتقال على على الليمون. تمام. يمين في شمال كده زي ما انتم شايفين. انا بضغط بس بالمعلقه عشان اوريكم برضك الميه بتاعتها عامله ازاي وان هي بتغلى عندكم شايفين. دلوقتي معانا معلقه عسل صغيره. ليه بقى المعلقه العسل؟ لو انت كبيره وهتستحملي المراره بتاعه الليمون والبرتقال تمام استخدميها. إيه لو انت مش هتستحملي بقى وعامله زي العروس الصغيره استخدمي معلقه عسل. ما عندكيش عسل ابيض على فكره ينفع عسل اسود. عايزه اقول لكم ان الوصفه دي فعاله جدا جدا واعشاب طبيعيه وانا بستخدمها برضك من فتره. وطبعا هشربها لابني دلوقتي زي ما انتم شايفين. طبعا هي سخنه خالص، فامسكها بقى اي فوطه مطبخ اي حاجه عندك. وطبعا المصفى زي ما انتم شايفين كده هصفي فيها الخلطه. هما معيار كده تقريبا اللي هينزلوا من برتقانه حوالي معلقتين كبار شاي او 3 معالق صغيره من بتاعه الشاي. معلقتين قصدي كبار بتوع الاكل ومعلقه 3 معالق صغيرين بتوع الشاي. يعني مقدار غطا الدواء اللي بتسقيه لابنك او بنتك او انت بتاخديه لنفسك. تمام. طبعا دي باكيتة اليانسون. عايزه اقول لكم ان كله اختلط مع بعضه.
صدقوني الوصفه دي جميله جدا، جباره جباره جباره، حلوه قوي. بسم الله ما شاء الله، ابني من ساعه ما خدها بسم الله ما شاء الله بطل ان هو يكح، ربنا يشفيه ويعافيه يا رب. جميله جدا ان شاء الله. برضك لو لقيته بيكح من هنا لم بالليل، طبعا لو كده لو كح من هنا بالليل مش هعمل له غير بالليل ساعه النوم كمان، يستحسن ساعه النوم يشربها وتدفي صدره ويقوم نايم، يجيب معاكي مفعول حلو قوي. وهسأل ابني برضك قدامكم دلوقتي عشان ما تفكروش ان انا بعمل لكم كده ان انا وصفه وانزلها وخلاص، لا والله العظيم بجد، والله العظيم بجد انا سقيتها لابني. وطب حطيت معلقه العسل زي ما انتم شايفين كده، لونها مغير، لونها زي الدواء بالظبط، اللون بتاعها بالظبط زي الدواء زي ما انتم شايفين كده. وبتقلبيها طبعا بالعسل لحد ما كله كده ايه اختلط مع بعضه، بتشربها لابنك او بتشربها انتي. صدقيني بتجيب نتيجه حلوه قوي. يستحسن بقى لو على غير ريق كده، انا لسه ما اكلتش حاجه وتاخديها، صدقيني الوصفه دي طارده للبلغم، بتطرد البلغم. لو مش عارفه تاخدي نفسك بقى وصدرك مكتم بتسلك صدرك، جميله جدا جدا جدا. زي ما انتم شايفين كده حبيب قلب امه، هو كان في الشارع بيلعب طلعته وسقتها له اهو. طبعا انا قعدت ايه بقى احايل كده وطبطب وادلع لحد ما شربهم كلهم. رجعت انا حايل فيه قلت له هوديك اجيب لك حاجه من الدكان بقى من البقاله يعني، والكلام ده كله لحد ما ايه ما بالف صحه والف هنا والف عافيه على قلبه يا اختي اشربهم. ما تنسونيش بقى يا حبايب قلبي، لو الفيديو عجبكم لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه لو اول مره تدخل القناه بتاعتي، وتفعلوا زر الجرس عشان تستنى منه كل ما هو جديد. وزي ما انتم شايفين كده يا بنات اهو خلاص شرب الكوبايه اهو، مطرح ما يسري يمري يا قلب امك انت. خلاص كده شربها بألف هنا هو زي ما انتم شايفين. واسيبكم من في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.